عليكم البنات وحتى الولاد، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم اليوم فيديو جديد باش نهضر لكم على ماذا يوجد في حقيبتي واتين ماي باغ. هاد لا فيديو هادي اللي كنت كنقول ضروري غادي نديرها لانني انا كيعجبني نعرف شنو كاينين في لي ساكامان تاع لي زوتر، سوا اون كوبين سوا اون كوزين، ولا انا ما عرفش. يعني انا شخصيا في هكا يا اختي ما عرفت علاش هذيك مع شنو تكون عندها دايره في الصاك. يا اختي لي بارفان اللي كتستعمل، المكياج اللي كتستعمل، كاع ما عرفتش كيفاش غادي يكون البورتفوي، كيفاش داير، شنو كتهز معاها شنو ما كتهزش معاها. بعض المرات كنقول يا اختي تمنيت نكون يا اختي واخا نكون غير فوير صغيور ونشوف شنو كاين لداخل. اذا وباش ما نطولش عليكم غادي نشوفوا جميع شنو غادي يكون في الصاك ديالي. الصاك ديالي هو غادي يكون على هذا الشكل هكذايا. هذا الصاك اللي كنت خديته من امازون لاني ديرنيير، خديته من امازون كيجي على هذا الشكل هكايا. يا اما غنهزوه هكذايا ونقدو نهزوه عنده واحد السمطه من سنتور، نهزوه هكذايا ولا نهزوه جنب. يعني انا شخصيا الصاك ديالي كيعجبني نهزو سواء جنب سواء نهزو على كتافي، لانني كيعجبني يدي يكونوا ليبر. وهذا الصاك كما قلت لكم هكا كيهز ليا كاع، هاز مسكين هز قلبي مهم. وباش عجبني فيه واحد المرايه صغيره هنايا، يعني حتى الا نسيتي المرايه ولا ما كانش عندك كاين ديباناج هكذايا. الصاك كيجي اذا شنو كاين لداخل. غادي يكون اول حاجه البورتفوي، يعني حاجه ضروريه اننا يكون عندنا بورتفوي. هذه حاجه ضروريه واي بنت عندها باش كتجمع لي كارت ديالها. البورتفوي كيجي على هذا الشكل هكذايا، هكا فيه لي كارت، هنايا فيه كارت، واحد بورت كارت اوسي سوبلومونتير اللي جاني مع هذا البسطان، لحقاش انا كومونديتو من واحد السيت نتاع الانترنت جاني، يعني كيجمع ليا كاع لي كارت. وباش عجبني من هنايا كيتبلع هنا الا درنا فيه الفلوس سوا دي بياس ولا دي بيي ما كيطيحوش، يعني سيرتو داك الصرف ما كيطيحش. يعني داكشي علاش عجبني هكايا هاد البورت. عندي هاد لا تروس هادي. هادشي انا ملي كنماكي ما كنوليش نعاود لان اون فوا كنماكي مره واحده ما كنوليش، سوف العينين ديالي جي دي زيو سونسيبل كيبقاو كيدمعوا راسهم. داكشي علاش انا كنعاود غير الكحول، يعني الاغلبيه كنعاود غير الكحول، ولا صوف الا مشيت لواحد شي ريستورون، كنت في شي ريستورون وكليت وتمسح ليا الروجاليف ديالي، ضروري كندير سوا ان بتي روجاليف سوا كندير ان غلوز. يعني هادشي اللي كيكون عندي. هاد لاطروس هادي اللي كنعطوها ليا ايفغوشي صراحه صغيره ومقدوده وعاجباني باش نجمع المكياج ديالي تاع تولي جور، ماشي نتاع تولي جور ولكن ملي كيكون عندي في الصاك. كناخذ هاد البودر هادي او كاو ميم انا قلت لكم ما كنعاودش المكياج ديالي. هاد البودر نتاع ديور هادي هي والبانسو ديالها، هي والبانسو هادي. و كان هاد البارفان هادي كنقص البارفان هنايا، ميم انا كيعجبني كنحماق على لي بارفان، ميم دي فوا كنقص ندير القرعه معايا، قرعه اخرى، يعني ماشي ميم بارفان ولكن قرعه اخرى. هذا اللي قلت لكم يعني ملي كيتمسح لي غلوز نتاع لا مارك ميبلين، نو وي نو باردون تاع لا مارك بورجوا، يعني كيكون معايا. و كيكون عندي بوم اليف تاع هذاك تاع ايف روشين تاع البوم اليف، غير باش كيهيدراتي لي الفم ديالي. وكما قلت لكم
قبيله، يعني انا ضروري ملي كيسيح ليا الكحول، عندي حساسيه تاع العينين، ضروري كيكون عندي هاد الكحول باش كنكحل. وهاد الكحول نتاع لا مارك بورجوا جو بونسواه، كيكحل لي زوين وكيكون ديما كنجليسيه معايا، دائما كنجليسيه في الصاك. شنو اخر؟ وي، وهذا نتاع هذا هو اللي دايره دابا نتاع لانكوم، هذا هو اللي دايره دابا، حتى هو دايره اوكاو. مي انا يعني ما كنوليش نعاود الغوج عليه، جيست كندير ان غلوز ولا صوف الا قلت لكم كما قلت لكم الا مشيت للريستورون وعندي لي لونيت، هذه لي لونيت نتاع الشمس كما قلت لكم. الريحه تاع فيغس هادشي كتقنعنيش، هذيك الصغيره كنهز القرعه يعني فهي لا غورمانديس شوكولا. الشوكولا ديما كيكون عندي الشوكولا سوا لي بسكوي، ديما عندي ان سيلو، يعني السيلو ضروري صاك، دو ليبرين ولا الباراسيتامول، يعني دو ليبرين ضروري، الباراسيتامول تكون عندك في الصاك. هاد الكريم تاع اليدين، سورتو حنا في هاد الوقيته هذا خصنا نضغطيو اليدين. وهذا نتاع لو بيتي اوليفيي، هذا اللي استعملته خديته من لو كلير نتاع ويل دوليف، صراحه غزال وكيرطب اليدين. وكيكونوا عندي هادو كوطونتيج باش كنمسح الكحول ملي كيسيح ليا، كلينكس ضروري، من الكلينكس ضروري. هاد الجيل ديزانفيكتون باش كديزانفيكتي اليدين ديالك، هذا ضروري. نيمبورط كيل جيل ان باش ديزانفيكتي يديك ضروري يكون عندك في الصاك، هذه ما نتناقشوش عليها. عندي هاد لي تيك تاك باش كنحس بالانتعاش في فمي، سيرتو ملي كتاكلي ولا كديريها في فمك، هي تبغوسي لي دون، ولكن ملي ما كتاكليش في دارك ما يمكنلكش تمشي تمشي تبغوسي لي دون ديالك في عند الناس. شوينغوم ضروريه. هادو ضروريين يكونوا لي هاد لي زيكوتور. هاد الباتري نتاع السكور ضروري كيكون عندي في مع في صاكي، ضروري. ميكلي نتاع الفواتور ضروري في الصاك. وهادو نتاع الدار، سوارت نتاع الدار. وعندي هاد لاما دو فاطمه، يعني باش كتحميني من العين خمسة والخمامس والحرمل في الكمامس. نو هادي كيكونوا عندي. وعندي هاد لي لانجيت هادو نتاع استيلودور، حتى هما كيكونوا ما عرفتش واش كتشوفوا، عندي هادو حتى هما كيكونوا عندي في الصاك، يعني ماشي بالضروره هاد استيلودور، ولكن دابا هما عندي تاع استيلودور. وعندي هاد لي شانتيون تاع اللي كيعطيوهم ليا، هادي نتاع جيل انتي فاتيك، هذا نتاع واحد الكريم ايدغاتون نتاع كلينيك، هذا البارفان كما كنقول لكم تاع 15 ولكن ما كنقول شي حاجه كنحماق على شي حاجه سميتها بارفان. وهذا نتاع فون دو تان. وهذا انتيكي هذا نتاع كاشكاش، عطاوني كنت خديت شي حاجه من كاشكاش وعطاو ليا هذا، الا شريتي 30 اورو نتاع لي زاشا عندك 5 اورو اوفير. هذا هو عندي في الصاك. اشخر يعني كنظن هادشي اللي كاين في الصاك ديالي. نتمنى البنات الفيديو يعجبكم، وما تنساوش تلايكيو الفيديو، تبارطاجيوه مع صحابكم، واللي ما تابوناش يضغط على زر الجرس،
وهادشي اللي كاين. نتلاقاو في فيديو جديد. gros bisous, je vous aime. Allez, bye.